عيدكم مسين ونهار يوم مبروك عيدكم. مبروك عيدنا وفرحنا مبروك عيدنا وفرحنا. سلام بنات، مرحبا بكم عندي في ماشين. ان شاء الله تكونوا كاع غايه وتكونوا كاع ملاح. اليوم جبت لكم نوفا فيديو، بغيت نبارطاجي معكم وريكم لا جورني تاع العيد كيف فوتها، سادي نهار الاول تاع العيد كيف فوته. افون دو كومونسي هاد لا فيديو بغيت نقول لكم صحه عيدكم، وان شاء الله يا ربي هاد العيد يكون لو ديرني عيد نفوتو كيما هكا سبيسيال اكسبسيونيل فوتناه في الدار. ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله نفوتو مع حبابنا ومع اللي نبغوهم، وان شاء الله يفوت هاد العام يكون الديرني، والعام الجاي يفوت ما خير هاد العام ان شاء الله يا ربي، ونكون كملنا من الكوفيد 19 والكورونا وكملنا من هذا ان شاء الله يا ربي. لا فيديو تبدا ان شاء الله بلا طابل، باسكو لا طابل ديجا وجدتها لافي، لو كان تشوفوا لا فيديو اللي قبل تعرفوا بلي وجدتها لافي. حاجه زياده سكو الصباح بات لي على المسمن، نوض الصباح جا في خاطر مسمن وما كانش عندي بزاف سميد، درت غير شويه، تحت 4 حبات و5 حبات وزدت لا تحت عليه خدمتها لافي حطيتها. هذه هي لا طابل يفي، وبزاف عجبتهم، ومن حطيتها في الانستا بزاف قالوا لي ما شاء الله طابل بخيسون طابل جولي، ونقول لهم ميرسي بوكو. وهذا ما كان من سمعته لي في مع 6 دو ماتان، سمعته نط، سمعته هكا وحده ضريت وبكيت، من بعد قلت لا ما يفالي با نبكي، هذا عيد نفرح. كما قلت لكم لي جا في خاطري مسمن، الوغ بديت به هو الاول، درت افون ما نلبس، افون ما ندير والو، بديت به هو الاول درته، ومن بعد بين كملت مع المسمن رحت لا شامبر وجدت روحي وماكيت لبست. عاداك موراها نوضت بنتي، عاداك بنتي خليتها هي لا ديرنيير باش ما ديرونجينيش، باسكو الا لبستها من بعد انا نلبس دوك عطيني ماما ديري لي ماما، قلت نوجد روحي انا الاول، نوجد كاع صوالحي، عاداك نوض بنتي ولبسها في خاطري. لي في غادي نوريكم شا غادي نماكيي باش غادي نماكيي. غادي ندير هاد لا باليت تاع روبي روز، راكم شايفينها ديجا عندي في الانستا وهضرت عليها ديجا في اليوتيوب. وغادي ندير لايلايتر و لو بلاش اي تو، غادي ندير توجور لا باليت تاع روبي روز. هادو وجدا معادي شدد و جو فولي بروفيتي لو ماكسيموم. اي بور البودغ ليب هادي عجبتني بزاف، سيتها عجبتني بزاف تاع روبي روز. فون دو تان هذا غادي ندير هاد الفون دو تان تاع ميا. لونتي سيرن تاع مايبلين هو اللي غادي نديره. لو بارفان غادي ندير هذا تاع ادوبت، هو اللي عجبني، هاد الديامتر يعجبني باسكو فيه لي بايات يعجبني. هاهي توريكم هنايا تقدر ديري هيا دي بايات دوري اي لي بايتي لو دو بارفان بايتي يعجبني بزاف، وماشي غالي لي فيه، ماشي تاش غالي، شيته نورمالمون ليكيفالون تاع 5000 دينار تاعنا ولا 4500، المهم ما ديباسيش 5000 دينار، مي الي بيان ريحتها شابه بزاف. هذا بور الماكياج. اي اوسي غادي نعاود شعري بالليسور، بارح نشفته مي ما نشفتهش غايه، غادي نديره بالليسور. اي بور مي شيفو لي في كيما قلت لكم نشفتهم البارح، غسلتهم البارح ونشفتهم، واليوم غادي ندير لهم كو الليسور. هذا ما كان نعاودهم بالليسور. باغ كونطخ الليسور ماشي تاعي، هاد الليسور تاع ما فرونجين، باسكو تاعي انحرق لي، واني بور لو مومون راني سون ليسور، وهي عندها هذا الليسور وما ديباني بيه باش نعاوده، باسكو دابيتود كل عام جو باس عند كوافوس بور فير مي شوفو. هاد العام رحت لدا كوافوس نشفته ابان نشفته ودروك غادي نعاودوه بالليسور. بور لا روب جي في غادي نلبس هادي اللي وريتها لكم ديجا في لا فيديو تاع ميزاج تاع العيد، بدعيه روز جايه بدعيه جوغ كافتون، مازال ما حددتها، غادي نحددها ونلبسها ان شاء الله. وغادي ندير معاها هاد البابيش نوريها لكم، هاد البابيش غادي نزيدها معاها. هاد البابيش شريتها العام اللي فات، شريت عنها من عند بوتيك الينا، عجبتني عام اللي فات، جاتني تاني غاية مع البدعيه تاع عام اللي فات. وهاد العام قلت ما نشريش باسكو ديجا
لا كولور تاع البدعيه والخدمه تاع البدعيه جايه بيان مع البابيش ومع مع لا كولور ومع لو طرافاي. ابخي هنايا جايه بالدوغي البابيش جايه بالدوغي والبدعيه جايه بالجولد روز. مي ماغري سا جاو لونسومبل هما لا لونسومبل جاو اونسومبل هادي روز كلير وهادي روز بلي فونسي عليها. مي في رحبه جاو ملاح. كنت نماكي لي في ونات بنتي الوغ من ناضت جيتي اوبليجي نحبس باسكو قاعد تبكي وبغيت نلبسها هكا نوخر لها. غادي نلبسها هي الاولى ونلبسها هاد لا تونو كيما راكم تشوفوا لا روب لو نوي اللي وريتها لكم ديجا في ميزاشا تاع العيد بليس هاد لي بالغين بليس لي اكسسوار بور شوفو كاين هادو بلا بلو نوي ماشي يبانو قارعوا من بعدها نديرو هكا هما لا لي اكسسوار بور شوفو. اي تاني لي اكسسوار هادو شيتهم لها باش تبان بيان هكا تبان عروسه صغيره. وهادو سي هذا سامبوليرو شيتها لها. انا كنت حاسبين باللي غادي نخرجوا افون ما يقولوا لنا باللي ما نخرجوش شيتها لها بوليرو كنت هكا يكون البرد وبليس لي با ما نلبسهم لهاش باسكو لي با كنت دايره بلي غادي نخرجوا برا البرد. مي بيسكو في لابارتمون سخانه ما كاش البرد غادي توادري باللاروب ابخي مشي با بالك نلبسهم لها. مي هذه هي لا تونو لي في توت فاسون. لو بارفان باش نقول لكم على البارفان هذا هو البارفان اللي وريته لكم ديجا في ميزاشا تاع الي كيتي تاع زارا. هادو هما الصوالح وبيان سور مع لا فات لا فيديو كيما قلت لكم لي في غادي نخليكم كيلكو فوتو تاع لا تونو تاعي وتاع بنتي. كيما بزاف دي فامي الجيريان لو بروميي جور تاع العيد سوا نديرو الطعام سوا نديرو بركوكس. انا درت الطعام درته باللحم وما درتش الخضره بزاف باسكو ما غاديش نحط الخضره غادي نديره بالتفايه. تفايه سافو دير كوا سافو طيبي اللحم وديري الخضره وتردي هذيك لاصوص تكاي شويه تاع لاصوص وديري في كاسرول ديري تقطعي بصله غونتيل وديري معها كونتيتي كبيره تاع الزبيب وتقيسي هذيك لاصوص وتخليها طيب غايه طيب وبعد تزيدي شويه سكر. هذه هي تفايه وها هو الطعام درته يفور واللحم صايره يطيب. ومن بعد تالي دوك لافان نوريلكم لي فوتو كي جات الحطه كي جات البريزونطاسيون تاع الطعام بالتفايه يجي بنين سانسيرمون يجي سالي مع السكري يجي اكسترا اوردينير. انا بيرسونيلمون جادور. سي بون لي في هيا درت البصله والزبيب مع لاصوص طاب اللحم طابت الخضره هيا لا طاب اللحم طابت الخضره قلعت واحد هكا واحد ان فيغي دمي تاع لاصوص ودرت مع البصله والزبيب وخليهم يطيبوا في غرضهم يطيبوا بيان حتى يتهود كاع هذيك البصله والطعام راه يفور مزيان طفويره. هنا لي في نكون كملت لا فيديو تاعي ان شاء الله تكون عجبتكم لا جورني تاعي تاع العيد كيف فوتها تاع لو بروميي جور. وخليت لكم كلكو فوتو تاع بنتي تاع لا توني تاع بنتي ولا توني تاعي وتاني لي فوتو تاع الطعام كي درت صدير لافان تقدر من حطيته من طابت هذيك التفايه وطاب الطعام درت الحطه تاع الفطور تاع البروميي جور تاع العيد. وان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو ان شاء الله ونقول لكم ثاني اونكور اون فوا صحه عيدكم ان شاء الله عقبال ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله يا ربي وتهلاو في رواحكم وتهلاو في حبابكم وتهلاو في الناس اللي عزاز عليكم. باي باي.